السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المشاهد الكريم، العشر الأواخر من رمضان أيام تيسير وعزيمة. هل تعلم أيها المشاهد الكريم أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبره الله تعالى بموعد ليلة القدر، ثم وقعت حادثة جعلت سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ينسى موعد ليلة القدر؟ فما هي تلك الحادثة التي حرمت الأمة من هذا الخير الكثير؟ هيا بنا نتابع هذا الفيديو. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: والفجر وليال عشر. العلماء انقسموا حول هذه الليالي إلى رأيين. الرأي الأول قالوا أن هذه الليالي المقصود بها الليالي الخاصة بالعشر الأول من ذي الحجة، وذلك لاشتمالها على يوم عرفة. الرأي الثاني يقول أن هذه الليالي المقصود بها ليالي العشر الأواخر من شهر رمضان المبارك لاشتمالها على ليلة القدر. وإذا حدث هناك هذا الاختلاف بين العلماء حول الأفضلية، معنى ذلك أن الفضل في كلا الرأيين. ونحن بصدد هذه الأيام العشر المباركة من هذا الشهر الكريم، وسر بركة هذه الأيام العشر هو ليلة القدر التي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا خيرها. هذه الليالي العشر أيام تيسير وعزيمة. كيف هذا؟ تيسير من حيث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر غفر له ما تقدم من ذنبه. وعزيمة من حيث قول النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وتيسير في قوله صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أما عن وقت هذه الليلة المباركة، ففي رواية الإمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أريت ليلة القدر ثم أيقظني بعض أهلي فنسيتها فالتمسوها في العشر الغوابر. هذه رواية الإمام مسلم. أما رواية الإمام البخاري عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أري ليلة القدر صلى الله عليه وسلم ثم خرج ليخبرنا بها، فتلاحى رجلان على باب حجرة النبي صلى الله عليه وسلم. تلاحى أي تشاجرا. قال: فرفعت وعسى أن يكون خيرا لكم، فالتمسوها في التاسعة أو السابعة أو الخامسة، يعني 29 أو 27 أو 25 في العشر الأواخر من شهر رمضان. وهنا لنا أن نتوقف مع هذا الخلاف الذي حدث بين الرجلين على باب حجرة النبي صلى الله عليه وسلم. وبشؤم هذا الاختلاف حرمت الأمة من هذا الخير الكثير، وهو موعد ليلة القدر. وقد يقول قائل: لماذا إذا كان الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم أخبر بموعد ليلة القدر ثم نسيها، لماذا لم ينزل جبريل عليه السلام مرة أخرى ويخبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ العلماء هنا قالوا أن النبي صلى الله عليه وسلم أري ليلة القدر وأعلم بوقتها وموعدها ليخبر الأمة بفضلها، ثم رفعت كما في رواية الإمام البخاري: وعسى أن يكون خيرا لكم، أي حتى تجتهد الأمة في عبادة الله سبحانه وتعالى على الدوام،
لا تركن إلى عبادة ليلة، وإنما تكون دائما بين الخوف والرجاء. فالإنسان إذا ترقب الطاعة وتابع بين الطاعات تزكو نفسه في هذا الشهر الكريم. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا ليلة القدر، وأن يعتق رقابنا في شهر رمضان المبارك، وأن يجعلنا فيه من المقبولين. نسأل الله سبحانه وتعالى القبول، وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.